السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. ازيكم عاملين ايه يا حبايبي؟ انا بس النهاردة هستأذنكم في كلمتين اتنين بس، عايزة اصحهم واشوف احنا هننطقهم ازاي وبننطقهم ازاي كده ليه. تمام؟ مين هما الكلمتين دول يا حبايبي؟ كلمتين هما لازم يكونوا ورا بعض وماسكين في بعض. الكلمتين دول موضعين حاليا، دول هما اللي ظهروا قدامي، لكن هنلاقيهم مواضع كتيرة في القرآن بتطبق عليهم القاعدة دي، اللي هما آية سورة الكهف جزاء الحسنى، وآية سورة النجم عادا الأولى. يلا بينا يا حبايبي ونشوف ايه اللي هيأذن بيه رب العالمين في حكاية الجملتين دول والآيتين دول. شكرا. بمعنى ان القاعدة اللي هنطبقها على كلمتين آية سورة الكهف اللي هي جزاء الحسنى هي نفس القاعدة اللي هتطبق على عادا الأولى في سورة النجم، وبالتالي أي وضعية زي دي موجودة في القرآن هتنفس عليها القاعدة هتمشي. تمام؟ طيب احنا دلوقتي هنتكلم في آية سورة الكهف اللي هي جزاء الحسنى. لو احنا هنيجي نبص يا جماعة ونشوف جزاء الحسنى مكتوبة ازاي. الجزاء الهمزة بتاعت جزاء، أنا قلت جزاء ليه؟ لأن الهمزة منونة بالنصب، عليها فتحتين، فتحة وفتحة يعني منونة بالنصب، تنوين عليها تنوين، تنوين النصب فتحتين فوق بعض، معناها إن فتحة للهمزة جزاء، والفتحة التانية يا أصدقائي، الفتحة الأولى للهمزة والفتحة التانية يا أصدقائي نون التنوين. طيب لو أنا جبت حد من أصحابي السخنطتين خالص كده وقلت له أنت بتعرف تكتب يا توتو؟ يقول لي يا طنط بعرف أكتب. أقول له طيب حبيبي اكتب لي جزاء، ورحت قايله له كده، ما قلتش بقى جزاء، أنا قلت له بس عايزة جزاء، هيروح كاتب لي جزاء آخرها همزة ونون ساكنة. تمام؟ هو اسمها مني كده، يمكن هو ما كانش اخد التنوين لسه، لكن هي نطقا تتنطق نون ساكنة، لكن كتابة تتحط شرطة فتحة، شرطة مكسورة تحت في الكسرة، ضمة جنب الضمة التانية. طب ايه حكاية القصة دي؟ حكاية القصة دي يا اصحابنا ان النون التنوين، النون الساكنة دي، تمام، لما هتيجي اخر كلمة زي جزاء كده واحنا بننطقها مثلا، ومثلا عادا لو احنا هننطقها مثلا النون التنوين دي، تمام، هتيجي لما هتظهر امتى بقى؟ هتظهر لما يجي بعدها كلمة تانية، والكلمة التانية دي هتبقى اولها حرف ساكن يعني مش عليه فتحة ولا كسرة ولا ضمة. طب وبعدين الله يا أبلة يا طنطي انت كده بتقولي ان في نون ساكنة اهي بتاعت جزاء، ماشي، وعندي مثلا الحسنى، طبعا الالف دي بتاعت الحسنى ما بيتحطوا الكلمتين جنب بعض ما بتتنطقش، هيتنطق لام ساكنة على طول، اولها مين؟ عليها يا حبايبي جزاء اخرها نون ساكنة. طيب والحسنى اولها لام ساكنة. الله الله الله، الموضوع ان 2 ساكنين جم جنب بعض في كلمتين، واحد ساكن اخر الكلمة الاولى وواحد ساكن اول الكلمة التانية. طب نعمل ايه ونسوي ايه؟ هنقراها ازاي يا طنط؟ هنقراها زي ما عمنا الشيخ حفص علمنا عن عاصم رحمة الله عليهما. طيب هيعمل ايه الشيخ حفص؟ الامام حفص، تمام، هيروح حاطط للنون الساكنة كسرة، بقت مكسورة، بس الكسرة دي مش أصلية، ده هي كده عارضة كده وكده عشان خاطر يعرف ينطق اللام الساكنة، بقت ايه؟ جزاءني. تمام يا حبايبي؟
بقت جزاءني. طيب ولام الحسنى لام ساكنة. طيب فراح عمل ايه بقى؟ خلى النون بتاع جزاء الساكنة تتحرك تاخد كسرة، بس هي مش مكسورة، خلي بالكوا اوعوا تكسروها على طول، ده هي بس عشان في المكان ده بس. فلما تكون معاها كلمة تانية بعدها أولها حرف ساكن زي الحسنى، فهيحصل كده، هينكسر الحرف الساكن نون التنوين الأولى عشان أنطق اللام بتاعة الحسنى الساكنة، فهتبقى إيه؟ جزاءني الحسنى، جزاءني الحسنى. وادي نطق جزاءني الحسنى لما يكونوا مع بعض الاتنين. طيب يا طن، طيب وآية سورة النجم عادني الأولى برضو كده نفس الوضع، عشان كده احنا قلنا عادني الأولى. أيوة يا حبايبي نفس الوضع، عند حفص نفس الوضع. ايه هو بقى؟ عادا، هي المفروض ما اقولش عادا، المفروض عشان اكون صح صريحة معاكم وصادقة معاكم، طالما ان الدال عليها شرطتين بالنصب في الحالة دي هقول عند مقف عادة، عشان كده الدال محطوط بعدها ألف مد. تمام؟ ده حكم تاني خالص في المدود. لكن طالما هي بقى، لو انا بقى بتكلم زي ما بقول لاصحابي الصغنطتين، دي اخرها ايه؟ تقول لي تنوين يا طنط. طب حط لها التنوين ده عباره عن ايه؟ نون ساكنه يا طنط. طب هتتنطق ايه؟ عادا يا طنط، عادا. تمام يا حبايبي؟ فلما تبقى بقى عادا، هي نطقتها عادا وهي فعلا عادا، بس هي النون دي بتظهر في اوقات، والنون دي اصلا في النطق تظهر لكن في الكتابة ما بتظهرش. تمام؟ طيب هي نون ساكنة وبعدها لام الأولى لام ساكنة، لأن الهمزة اللي بتاعت الأولى حال الوصل يا شباب بتسقط، ما بتتنطقش، بتسقط في النطق. طيب وبعدين ولا قبلين يا حبايبي هيتطبق عليها نفس القاعدة، نفس القاعدة. ايه هي نفس القاعدة؟ القاعدة بتقول ان الاتنين الساكنين لما بيتقابلوا مع بعض ويكونوا في كلمتين، يعني في ساكن اخر الحرف الكلمة الاولى وساكن اول الكلمة التانية، يبقى لازم اتصرف في الساكن الاولاني، ويا اما احركه يا اما اشيله. طيب يا طنطو وبعدين ان احنا هنحرك الساكن الاول في الحالة دي لانه حرف عادي زيه زي الباء وزي التاء وزي الثاء والجيم والحاء والخاء. الله، امال مين اللي هيسقط ويتحذف لما يكون حرف من حروف المد يا حبايبي؟ لما يكون حرف من حروف المد اي او، دول يا حبايبي حروف ساكنة، ولكنها ساعة لما تتقابل مع ساكن تاني في كلمة والتانية في اولها بنسقط حرف المد ده بنحذفه. لكن طالما الاتنين باء ولام نون وتاء كده، يبقى احنا بنضطر نحرك الساكن الاولاني. مين الساكن الاولاني هنا يا بساكيت؟ الساكن الاولاني هنا عادا نون التنوين، نون ساكنة. طب والأولى لام الساكنة. طب وبعدين يا طنطا هنعمل ايه يا حبايبي؟ هنطبق عليها القاعدة. لما اتنين ساكنين، حرفين ساكنين يتقابلوا مع بعض يبقوا ورا بعض وهما الاتنين في كلمتين ورا بعض، هنضطر ان احنا نشتغل على الساكن الاولاني. نعمل فيه ايه يا شباب؟ هنحركه. تمام يا حبايبي؟ هنحركه هنا بقى في الوضع ده، في المقطع ده، في المثال ده، زي جزاء الحسنى زيها بالظبط، هنحركها بالكسر. الامام حفص عن عاصم تمام يحركها بالكسر، فهيقول ايه؟ آية سورة النجم عادني الأولى،
هيقول ايه؟ عادني الأولى، نون مكسورة لام ساكنة، عادني الأولى. واللي في سورة الكهف تقول ايه؟ جزاءني الحسنى، جزاءني الحسنى. عملنا ايه يا شباب؟ كسرنا اللام كسرة عارضة، يعني بس عشان اتوجدت في الموقف ده، في الوضع ده، في الآية دي، لكن احنا مش هنكسرها غير في الوضع ده. تمام يا شباب؟ وجزاكم الله كل خير، واسفه ان انا طولت عليكم، يا رب تكونوا استفدتوا يا رب، اللهم امين. شكرا، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.